السلام عليكم. إذا كنت شخصا مدخنا أو أقلعت حديثا عن التدخين وتعاني من السعال المصحوب بالبلغم أجلك الله، فهذا الفيديو موجه إليك. مرحبا، أنا نايف السعيد، مؤسس مبادرة الحرية من التدخين بهدف مساعدة الراغبين في الإقلاع. لقد ساعدت بفضل الله المئات من الأشخاص على الإقلاع عن التدخين، وأتمنى أن تكون في القريب العاجل واحدا منهم إذا كنت شخصا مدخنا. السعال المصحوب بالبلغم أجلك الله يعد أمرا مزعجا بشكل كبير للأشخاص المدخنين، وكذلك للأشخاص المقلعين عن التدخين حديثا، فهو قد يسبب النفور من قبل الأهل والأصدقاء والزملاء في العمل، وقد يمنع بعض الأشخاص من القدرة على النوم ليلا، ويعد أحد الشكاوى الأكثر شيوعا التي يعرضها المدخنون على الأطباء. فما هي أسبابه؟ ومتى يجب عليك استشارة الطبيب؟ وما هي العلاجات المنزلية أو الطبية التي يمكنك استخدامها للتخفيف من آثاره؟ هذا ما سوف نتعرف عليه سويا في هذا المقطع من الفيديو. يتسبب التدخين في إتلاف الشعيرات الهوائية الصغيرة المسمى بالأهداب، والتي تبطن مجاري الهواء وتبقيه نظيفا، حيث تقوم تلك الشعيرات بالتقاط السموم التي في الهواء المستنشق وتحركها إلى خارج الجسم لمنعها من الوصول إلى الرئتين. بعض المواد الكيميائية الموجودة في دخان السجائر تشل تلك الأهداب وتقلل من حركتها وتقلل من طولها وتجعلها غير قادرة على التقاط السموم، مما يسمح بدخول تلك السموم إلى الرئتين حيث تستقر وتسبب الالتهابات وتغيرات في مجرى الهواء. ونظرا لعدم تعرض تلك الأهداب للدخان أثناء النوم أو بعد الإقلاع، فإنها تبدأ في إصلاح نفسها، ما يمكنها من التقاط بعض السموم ومحاولة إخراجها خارج الرئتين عن طريق السعال المصحوب بالبلغم أجلك الله. ولهذا يزيد السعال بعد الاستيقاظ من النوم وبعد الإقلاع عن التدخين. فالسعال هو طريقة الجسم الطبيعية لإخراج السموم المتراكمة على الرئتين. على الرغم من أن السعال يعد مشكلة شائعة في أوساط المدخنين، إلا أنه لا يمكن اعتبار أي سعال مجرد سعال عادي أو عابر، فقد يكون علامة أو إشارة على حدوث مشكلة صحية مرتبطة بالتدخين. ولهذا عليك مراجعة الطبيب إذا كنت تعاني من سعال مستمر لمدة 3 أسابيع أو أكثر، أو في حال تأثر نمط حياتك بسبب السعال المصحوب بالبلغم، وخصوصاً عند حدوث الأعراض التالية: بحة في الصوت تستمر لبضعة أيام غير مرتبطة بنزلات البرد، أو حدوث صوت صفير أو أزيز أو طقطقة أثناء عملية التنفس، أو عند حدوث ضيق في النفس مصاحب للنشاط والمجهود البدني، خصوصا الذي يصنف على أنه متوسط أو بسيط، وكذلك فقدان الوزن غير المبرر، أو الشعور بألم أثناء عملية التنفس خصوصا في الرئتين أو القفص الصدري، وكذلك عند حدوث مشكلة في النوم أو صداع مستمر أو الإغماء بعد السعال، عافانا الله وإياك. ويجب عليك أيضا مراجعة الطبيب على وجه السرعة إذا كنت تسعل الدم. سيكون طبيبك قادرا على تقييم الموقف إن كان ناتجا عن أمر خطير أم لا. والآن فيما يلي من هذا المقطع سوف أتحدث عن الأشياء التي يمكنك القيام بها في المنزل للتخفيف من آثار هذا السعال والحد من أعراضه، وكذلك أنواع العلاجات الطبية التي يمكن للطبيب وصفها لك للتخفيف من السعال والبلغم المصاحب له. ولكن أولا أرجو التكرم بالضغط على زر الإعجاب بهذه الحلقة، واسمح لي أن أعرف في التعليقات إذا كنت تعاني من أحد هذه الأعراض التي ذكرناها سابقا، أو إذا كان لديك أي سؤال متعلق بهذا الموضوع. ابقي جسدك رطبا بشكل جيد، وذلك بشرب من 8 إلى 10 أكواب من الماء يوميا، وكذلك عليك الغرغرة بالماء الدافئ والملح، فذلك سوف يقلل من الالتهابات الموجودة في الحلق. كما يمكنك مص أقراص استحلاب الخاصة بالسعال المتوفرة في الصيدليات لتهدئة حلقك. كذلك عليك بالعسل المخلوط مع الماء الدافئ أو الحليب أو الشاي. وكذلك من النصائح المفيدة رفع رأسك ببعض الوسائد أثناء النوم، ذلك سوف يمنع من تجمع المخاط في حلقك. وكذلك من النصائح المفيدة في هذا الخصوص ممارسة التمارين والنشاط البدني، ذلك سوف يساعدك كثيرا على التنفس بشكل أعمق وأسرع، مما يساعد على تفكيك البلغم في الرئتين.
كما يمكن للطبيب وصف أدوية لك تساعد على فتح مجاري الهواء ومثبطة للسعال وطاردة ومذيبة للبلغم. لكن تذكر أن السعال هو وسيلة الجسم الطبيعية لإخراج السموم خارج الرئتين، ولهذا يوصى بتخفيف أعراض السعال بدلاً من كبته تماماً. يمكنك تجربة هذه الأمور لمعرفة ما إذا كانت مفيدة لك، ولكن إذا واصلت التدخين فلن تتخلص من السعال بشكل نهائي. إذا أعجبك ما شاهدته في هذا الفيديو فلا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس للحصول على المزيد من المقاطع التي سوف تساعدك بإذن الله على التحرر من التدخين والاستمتاع في الحياة.